عاود عاود. 1 2 3 viva l'Algérie. 1 2 3 viva l'Algérie. 1 2 3 viva l'Algérie. قول قول كاش حاجة l'équipe nationale. وانا نقول لكم اخويا l'équipe nationale، واش نقول لكم اخويا؟ شرفونا برك ال coupe du monde ان شاء الله. روحوا اخويا وين ما قدروش يروحوا l'équipe nationale، ان شاء الله تفرحونا وان شاء الله تفرحوا الشعب الجزائري كل ان شاء الله. اخويا نقول لكم روحوا ال huitième finale ومن بعد نشوفوا ان شاء الله. اعطيني اسمك ومنين ساكن في الجزائر واش تخدم هنا في البرازيل. اسمي محمد النمر، ساكن في القنطرة ولاية بسكرة، عايش هنا في سوروكابا في البرازيل، نخدم commerçant. متزوج هنا متزوج هنا، متزوج. جيت تشجع المنتخب الوطني الجزائري هنا؟ نعم. جيت تشجع المنتخب. لازم واحد يشجعه، لازم نشجعوا المنتخب الوطني. انا نشوفك انت والزوجة تاعك. اثنين.